مثيرة جرت في أجواء باردة ولم تنتهي في وقتها الأصلي، استضاف نادي دهوك على ملعبه فريق نادي الصناعة ضمن الدور الرابع عشر لدوري النخبة العراقي. الشوط الأول شهد أفضلية واضحة لنادي دهوك، وقاد لاعبوه العديد من الهجمات على مرمى الصناعة، في حين حاول لاعبو الصناعة امتصاص هجمات دهوك، لينتهي الشوط الأول بالتعادل السلبي من دون أهداف. في الشوط الثاني من المباراة بدا واضحا عزم فريق دهوك على إنهاء المباراة لصالحه، وتسيد لاعبوه المباراة خاصة بعد التبديلات الناجحة التي أجراها المدرب أيمن الحكيم، ليتمكن دهوك من تسجيل هدفين متتاليين عبر لاعبه الأردني أنس الحجة في الدقيقتين الخامسة والسبعون والثمانون. الهدف الثاني اعترض عليه مدرب الصناعة وأحد إداريه ليطرد الحكم الإداري المعترض وليطلق بعدها صفارته، معلنا انتهاء المباراة قبل انتهاء وقتها الأصلي بدقائق. المباراة كانت يعني جيدة جدا، يعني خاصة من فريق دهوك، وفريق الصناعة قدر يعني الشوط الأول يعني يخرج بالتعادل، لكن يعني مصرين كنا على الفوز، يعني خاصة ملعبنا لازم بعد الخسارة كانت مع النجف، الحمد لله والشكر قدرنا يعني نحصل هدفين، ويعني رغم الظروف صارت بس لكن الحمد لله والشكر على الفوز، اهم شيء هي 3 نقاط. اعتراض نادي الصناعة على حكم المباراة أجبره على إطلاق صافرة النهاية قبل وقتها الأصلي، في حين كانت نتيجة المباراة تشير إلى فوز دهوك بهدفين مقابل لا شيء. اياد برواري، العراقية، دهوك.